بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبي الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فنتحدث في هذه الدقائق الوجيزة عن موضوع هام نحتاجه في هذا الزمن وفي كل الأزمان، إلا أن الحاجة بدأت ملحة وبقوة في هذه الأزمنة التي كثرت فيها الفتن والشهوات والشبهات، لو هو تقوى الله عز وجل. وقد عرف بعض السلف التقوى بأنها كمال توقي الإنسان عما يضره يوم القيامة، وقيل فيها أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وقال الإمام علي رضي الله عنه وأرضاه: هي الخوف من الجليل والقناعة بالقليل والعمل بالتنزيل والاستعداد ليوم الرحيل. هذه التقوى أيها الإخوة هي طريق الفلاح والفوز والتوفيق، ولذلك الله سبحانه وتعالى وعد المتقين بالجزاء العظيم بجنة عرضها السماء والأرض، فقال سبحانه وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. من هم يا رب هؤلاء المتقون؟ قال: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين، والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. وجعل الله أيضا من ثمار هذه التقوى ثمار عظيمة جدا، ومنها أن الله سبحانه وتعالى يحب المتقين. يقول عز وجل: إن الله يحب المتقين. وأيضا فقبول العمل منوط بتقوى الله. يقول الله في كتابه الكريم: إنما يتقبل الله من المتقين. وأيضا حسن العاقبة والفوز والتوفيق إنما يكون لعباد الله المتقين. الله سبحانه وتعالى يقول: الأخلاء بعضهم يومئذ لبعض عدو إلا المتقين. نحن في زمن كثرت فيه حقيقة وسائل الترفيه، وكثر فيه الوقوع فيما يغضب الله سبحانه وتعالى من بعض الناس، فنحن بحاجة إلى أن نزرع، إلى أن ننمي حقيقة، إلى أن ندعم، إلى أن نحفز مفهوم التقوى في نفوس الناس، نفوس أبنائنا، أزواجنا، مجتمعنا، من أجل أن يرضى الله سبحانه وتعالى عنا، فترفع أعمالنا ويجمع الله شملنا في جنة عرضها السماوات والأرض. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم ويحب ويرضى، وأن يجعلنا وإياكم من عباده المتقين الصالحين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.